Hi, how big is your family? How many people are there in your family? But before we go into this, let's watch this video. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day. Hi, this is محمد عبدة. We're back again. Today we're going to learn how to talk about our families. النهارده هنتعلم ازاي نقدر نتكلم عن عيلتنا. Okay, let's start with the family members. خلينا نبدأ بأفراد العيلة بتاعتنا. نبدأ بس بالناس الأساسيين الأول هما father, mother. طيب أنا عايزك بس طبعا أنت متعود أنت هتجيب الورقة والقلم بتوعك من أول الإيه؟ من أول الفيديو. طيب father, mother, the ماشي؟ بلاش الصوت ده، بلاش تقول father أو mother ما ينفعش. the father, mother, brother, sister, okay? sister أخت مش sister. alright? then بقى we are going to go through the family members كل أفراد العيلة من uncle ل aunt ل cousin وهكذا. طيب احنا هتلاقي في ورقة هتنزل قدامك دلوقتي كده في الفيديو فيها كل أفراد العيلة. طب هتلاقي ناس كتير قوي في قلب العيلة منتشرين كده، الحما بقى وحماتك ومرات الأب وزوج الأم والناس دي كلها. طيب انت مش بتعرف الحاجات دي بتنطق ازاي. الابلكيشن اللي انا قلت عليه في الفيديو اللي قبل اللي فات الفيديو اللي قبل اللي فات اسمه جولدن ديكشنري. هتحمل الابلكيشن من على الاب ستور عادي جدا تمام من على جوجل بلاي وتكتب فيه جولدن ديكشنري اهي الكلمه كتبت قدامك وتبدا تحمل الابلكيشن وتسمع الكلمات فيه. طيب عرفنا الفاميلي ممبرز افراد العيله وعرفنا بقى الكلمات دي بتتنطق ازاي. طيب تعالوا نجاوب على السؤال بقى. How many people are there in your family؟ في كام شخص في عيلتك؟ طيب في الاول Do you have a big family or a small family؟ عندك عيلة كبيرة ولا صغيرة؟ I have a small family. We are 4 people. احنا 4. طيب you should include yourself. لازم تعد نفسك معاهم. ينفعش اقول مثلا ايه I have 4 people in my family. انا عندي 4 اشخاص في عيلتي وانا ما عدش نفسي. لا يبقى اجي اقول I have 4 people يبقى انا الرابع بتاعهم. طيب I have 1 brother and 1 sister. عندي اخ واخت. طب لو عندي 2 اقول بقى ابدا اعد بالنمبرز عادي. I have 2 I have 3 I have brothers I have 2 brothers I have 3 sisters وهكذا. طيب تعالى نشوف where are you in the family؟ انت فين موقعك في العيله دي؟ You are the oldest you are the youngest. انت الاكبر انت الاصغر. طيب my brother is older than me. اخويا اكبر مني يبقى older اكبر من. My sister is younger than me. ده لو اختي ايه اصغر مني. طب لو انا في النص يبقى ايه I am in the middle انا في الايه في النص. طيب يبقى انا كده لو بتكلم عن ان انا عندي اخ واخت واحد منهم اكبر واحد اصغر يبقى انا عندي young صغير younger than اصغر من old older than. تمام. Now we're going to talk about our relationship between us and our family. عشان نتكلم بقى عن relationship between yourself and your family العلاقة ما بينك وما بين عيلتك. Okay. طيب you can say I'm very close to my family. We have lunch together every weekend. أنا قريب من عيلتي جدا بنتغدى مع بعض كل أسبوع. طيب تعالى بقى نمسك كلمة close. كلمة close معناها يقفل. يعني مثلا إيه close the window يقفل الإيه الشباك. طيب دي بمعنى يغلق. لو جت بمعنى قريب تمام يعني عايز أقول لحد خليك قريب مني أقول له stay close to me. بتتنطق إزاي close. اوكي يبقى انا لما قلت في الجمله I'm very close to my family انا قريب ايه من عيلتي يبقى close و close. اوكي طيب I try to spend as much time as I can with them. انا بحاول اقضي وقت على قد ما اقدر معاهم. تمام يبقى احنا بنتكلم في الاول عن افراد العيله. انا عندي كام person in the family في كام شخص في العيله. بعدين ايه هم افراد العيله نفسهم تمام زي ما شفنا في الورقه اللي نزلت على الشاشه. وبعد كده انا عندي كام فرد وبدات اتكلم عنهم. I have 1 brother 1 sister younger و older والكلام ده كله تمام. بعد كده اتكلمنا عن relationship between yourself and your family. طيب اخر حاجه بقى في حاجه اسمها idioms. idioms دي هي عباره عن تعبيرات ما بتترجمش حرفي. يعني لو جيت تترجمها عربي هيطلع المعنى غريب قوي لكن بيبقى ليها معنى دارج كده. زي عندنا في العربي امثله زي مثلا ايه لو من شبه اباه فما ظلم. يعني هو زي باباه بالظبط. اسمه بقى ايه بالانجلش like father like son like father like son تمام يعني هي من شبه اباها ايه فما ظلم. طيب like mother like daughter لو اقلب القدر على مش عارف ايه تطلع البيت ايه. لو اقلب القدر على فمها تطلع البيت ايه لامها. like mother like daughter. تمام. كلمه daughter ممكن تقولها daughter عادي جدا
في بني ادمين طبيعيين جدا بيقولوا daughter، ممكن تقولها ايه daughter. اوكي ده امريكان اكسنت. طب هل انت لو ما اتكلمتش بالامريكان اكسنت يبقى انت كده خرجت عن المله؟ لا عادي جدا والله، انت ممكن تتكلم كلير انجلش عادي، تقول daughter مش لازم تقول daughter عشان تبقى انت كده باين ان انت بتتكلم انجلش كويس، عادي جدا. دي ديفرنت اكسنت، لكنات كتير قوي انت بتختار الاسهل والابسط ليك، بس هو عشان خاطر الدارج دلوقتي في الامريكان اكسنت فكل الناس بتتكلمه يعني. تمام، يبقى انت ممكن تقول like mother like daughter او like daughter. That's for today. I hope you enjoyed the video. But before we end this video، قبل ما ننهي الفيديو ده انا عايز اقول لكم على حاجه بس. Family is not just an important thing. It's everything. Bye bye.